النهاردة بقى هنعمل مع بعض حلو أفكار لذيذة جدا وكلكم هتستفادوا بيها. يلا تابعوا معانا الفيديو حبايبي للآخر. عاملين ايه؟ النهارده جايبين لكم حاجات حلوه جدا هتفيدكم تفيد كل مطبخ فينا. حطي بقى علقي البصل على المطبخ وارتاحي طول الشتاء وطول الصيف كمان. تعالوا يلا نشوف هنعمل ايه بالبصله المتعلقه دي. هنجيب بصله كده ونقطعها نصين زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي. هنحط بقى هنا البن وحبه خل. طبعا انتم مستغربين احنا بنعمل كده ليه، تعرفوا دلوقتي معايا. كملوا الفيديو للاخر تعرفوا حلو افكار جميله جدا تعجبكم. نقلب كده كويس الخل في البن. تمام. بصي بقى اغمسي كده البصله في الخل والبن. اقولك بقى على السر الرهيب اللي هيريحك على طول. انت هتحطيها هي ليله. لو عندك نموس اي حشرات اللي هي بتبقى سودا بتطير دي في جو الشتاء طبعا بنلاقيها. عايزه اقولك علقيها بس كده، طبعا دي كده علقيها بس كده. خدي ابره وعلقيها بالشكل زي ما انت شايفه كده اهي. زي ما انت شايفه كده علقيها في مطبخك طول الليل. هي هتصحي الصبح مش هيبقى في حاجه عندك اسمها نموش ولا هموش ولا نموس ولا اي الكلام ده خالص. انسي بقى وجع القلب والحشرات والحاجات الطايره والطيور والحاجات دي، انسيها خالص مع الوصفه الجباره دي بجد. هتخدمك جدا وهتعمليها وهتعتمديها. وكان معاكم الحيلة دي. يلا نشوف الفكرة التانية مع بعض. عندنا كده كلينكس، نجيب كده منديل. عايزة اقولك حتى لو هو استخدمناه مثلا في اتربها او ايدينا او كده، تغسليه عادي جدا تحت المية، تستخدميه تاني ونعيد استخدامه. طب ازاي بقى هنعمل بيه ايه؟ هنجيب كده الخل. عايزه اقولك الوصفه دي حلوه جدا. نجيب كده الخل نمسح بيه ترابيزه المطبخ، بتلمعها حلو قوي. بصوا طبعا هي كانت نضيفه اهي قدامكم. بصوا تشيل اي اتربه او اوساخ. وبجد الكاميرا مش جايبه لمعان اللي عملته المنديل مع الخل. هنحط تاني هنا زي ما بقول لكم كده اهو. دلوقتي هو متوسخ، هنغسله وارجع لكم تاني وشوفوا هيبقى عامل ازاي. هيرجع زي ما كان. يعني احنا برضو بنعمل توفيق اهو. انا شطفته اهو دلوقتي. بصوا رجع تاني نضيف مفيهوش اي حاجه. هنحط بقى الخل ونيجي بقى على اسطح البوتاجاز او اي حاجه ستانلس. عايزه اقولك جارتك او قرايبك او اي حاجه يقولك ايه ده بوتاجازك لسه جديد يا قروبه، قوليلي بتعملي ايه. هقولك دلوقتي احنا بنعمل ايه. يلا بينا على البوتاجاز. عندنا كده البوتاجاز بعد ما لمعناه ونضفناه بعد نهايه شغلنا. عايزه اقول لكم بتلمعي البوتاجاز بطريقه حلوه جدا وتركيبه هايله. كنت نزلتها معاكم فيديو قبل كده، يا ريت تشوفوه. تابعوا القناه، انا هحطه لكم برده في الوصف. بتمسكي كده المنديل اللي معمول بيه خل اهو. هنعمل كل العيون. طبعا كده هتبقوا ملاحظين الفرق. وبصوا طبعا يعني هو كان نضيف اهو قدامكم. بصوا الاوساخ والطبقه اللي هي بتبقى على الستانلس اهو. بصوا تحسي ان هو لمع معانا بحيله جميله جدا. مش هتتعبك ولا هتضيع وقتك. كمان بمنديل ممكن تكوني استخدمتيه قبل كده بس طبعا غسلناه كويس طبعا نضاف يعني اهو كده بالشكل زي ما انت شايفه كده. الستانلس بتاعنا لمع جدا وبقى ينور اكتر من الاول. الحيله دي الستانلس بتاعك هيقعد معاكي كتير وسنين طويله اهو. بصوا المنجيل معانا بقى عامل ازاي. لو عايزين نعيد تدويره تاني محدش يقول ايه ده البخل ده، لا
الدنيا دي بقت غالية قوي وبقت صعبة، موفر في كل حاجة. انا بغسله اهو، انا معاكم في الفيديو اهو، غسلناه كويس اهو، ممكن يعني نستخدمه تاني، مفيش اي مشكلة خالص. وهقرب لكم كمان الكاميرا وتشوفوا البوتاجاز بتاعنا بقى يلمع ازاي. شايفين اللمعة بتاعته، حاجة كده حلوة جدا. يا رب يكون عجبتكم الحيلة، ونشوف يلا الحيلة اللي بعدها. شايفين الاستيك الجبار ده، هنعمل بيه حيلة ما عمرها ما خطرت على بالك. تابعيني لاخر الفيديو. بصي، هنجيب كده علبة منديل كلينكس. عايزه اقولك ان الاطفال تحب تلعب قوي فيها وتقعد تطلع كده، ومع الوقت دي بتوسع وبتطلع بالكمية. طب نعمل ايه؟ هقولك، بنجيب كده الاستيك ونحطه في ناحية، لو عايزه تحطي فيه ناحيتين تمام، بس لو مش عايزه كفايه ناحيه واحده كده. بصي بيطلع بقى ببطء، فايه مش هيطلع الكميه معانا زي ما انتم شايفين كده اهو. بصي اهي، طلعها ببطء جدا، طلعها. لكن لو شلنا الاستيك هتطلع معانا كتير. يا رب تكون الحيله دي عجبتك، حاجه بسيطه جدا برضو ممكن تعمليها. طبعا اطفالنا بتحب تقعد تسحب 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 تسحب، فبالاستيك ده احنا حلينا بيه المشكله. يلا بينا على الحيله اللي بعدها. داخل علينا الشتا طبعا، والجو بيبقى ساقع وبنتقل، والدولاب بقى بيبقى مكركب كده بالهدوم الشتوي. تعالي اقولك على تطبيقه حلوه جدا. بصي، تتني كده الكمام، جيبيها كده. هقولك على طريقتين، واللي يعجبك اعملي. ممكن تنزلي عندك الفيديو لو حابه تحتفظي بالطريقه عشان متنسيش. طبعا لاول مره يشوفني ياريت اشتراك ولايك. بتعمليها كده اهو، واصبح ايه معانا ملمومه حلوه جدا. طيب الطريقه التانية، بنجيب الكم كده، بنسيبه كده الناحيه التانية، ونطبقها كده على مرتين. نجيب بقى الكمام دي بندخلها كده، بصي في الحته اللي انتوا شايفينها دي. نجيب الكم التاني نفس الكلام، دخله في الحته دي كده. ايه الطريقه بقى اللي تعجبك اعمليها. لو هو فيه زونت بتروحي منزله الزونت كده اهو، وفوق كده اقفل عليه اهو. ماشي، ممكن تحطينا كده ورده دبدوبه صغنططه كده في الدولاب. او بصي العين دي كده بقى عشان خاطر ايه الحسد بقى والكلام ده بنهزر طبعا. يا رب تكون الحيلة عجبتك والطبيعة عجبتك، ويكون الفيديو عجبكم. ولو مكملة معايا لاخر الفيديو، وما تنسيش الاشتراك واللايك وكومنت حلو كده زيك. اشوف وشك على خير، وباي باي.